السلام عليكم خوتي، j'espère راكم bien. كاين بزاف ناس راهم يسقسوني، يقول لي يا ودي انايا عندي مشكل. شنو هو المشكل تاعه؟ المشكل تاعه ماشي خدام ولا خدام au noir، ما عندهاش dossier، ويقول لي باين ندفع فيزا، يقول لي ما عنديش كي ندير وما على باليش. هيا تلقاه يروح يدير، انا ننصحه باش يدير prise en charge تاع باباه ولا عماه ولا خوه ولا. وكاين اللي يقول لي même pas شيباني يمشي خدام وعمي يمشي متفاهم معاه وما على باليش. باش éviter كاع هذا تكسر الراس خوتي، دير بطاقة حرفي. بطاقة حرفي ننصح بها كاع الناس اللي ما عندهمش dossier ولا بشي خدامين ولا كاع. الا ماكش باغي دير بها فيزا تحتاجها بطاقة حرفي، اضعف الايمان تخلص بها CNAS، تسوري روحك صاحبي. المهم بطاقة حرفي مليحة في الفيزا خوتي وتدي بها الفيزا. مانيش نقول لك بلي officiel، شو تدي بها الفيزا normal. نعرف بزاف ناس رفدوا الفيزا تاعهم غير بطاقة الحرفي. بطاقة الحرفي مي تخرج من غرفة الصناعات التقليديه، في كل ولاية كاينه l'artisanat هذه. يكون عندك ديبلوم في CFPA، sinon كاع الا ما عندك شي الديبلوم تاني تقدر ديرها. ما تقولش باللي ما عنديش diplôme ça y est ما نجمش نديرها. دير تروح عند l'artisanat اللي هي غرفة الصناعة التقليديه، دير test تما. يكون ما كاش جزائري ما يعرف يدير، ما يعرفش يبنتر. في داركم ولا تبنتر صاحبي، تروح عندهم تقول لهم انا peintre بنتر، يديروا لك test خفيف، ايا تجيب ال dossier تاعك ايا و c'est bon وتخدم بطاقة الحرفي صاحبي. دوك نخلي لكم ال dossier في التعليقات خاوتي. روح direct l'artisanat، فوت ال test تاعك، الا نجحت دير لهم ال dossier وخلص les frais تاع l'inscription وترفد بطاقة الحرفي ودفع بها فيزا. باذن الله تدي كيما تركيا officiel، تدي بطاقة الحرفي. Territoire Schengen كاين وكاين، كاين اللي يدي وكاين اللي ما يديش على حساب ال compte دينار و compte euro تاعك. سما بطاقة الحرفي valable شاول على حساب ال compte euro و compte دينار تاعك خاوتي. ربي يسهل الجميع وربي يحفظكم وصحة شريبتكم خاوتي، ودير بطاقة حرفي صاحبي. سلام.